السلام عليكم اثي حرامين ما مشجان مليح تمني غاتيرين مليح ان شاء الله. نهار وزو كي كنت شاكا غيش نشبك يا بالغاث وشقت غاري ذات وجد قشان غاكتي دغاو مزوامه مشدوسه تزد مصاضب تكاكوش تزد الصباح يداس وشرخو ان شاء الله انعذو غا الطريقه ذاني تاقا غاري الحوايج من زي غنخدم وشا غاري ذا 100 غرام ندهن يفسي سفسيخ وشا غاري ذا 250 مليلتر نوغي ازين ركاس نزجت ازين ركاس الماء الزهر مزهر غاري ذا 2 غنجاين نرخدج غاري ذا ثغنجاش طمقرانت نحب حلاوة غاري ذا 2 غنجاين نافع حايخثن غاري ذا شوات نتمتجحت 8 غرام خميرة الحلويات ثغنجاش طمقرانت نرقافة غاري ذا 2 تمتجارين غيون ياوراغ وها ذكيلو نوان ارن نشمرر نفورس يترون ومان أمن عادي ذي سماضن غاري ذا أرضر نجنجلان رخو إن شاء الله أنعذو إوي غدايجن سوبيرا وشاقي غدايس جنجلان خو خاصاني نافع ذا حبة حلاوة خاصاني غورا تمتجاح درقافة وشذا إنا يوزغن أن تسمون غلول وحزن وشخميني خاصاني غزجت درماء الزهر وشذا نيتان تسمون غجميع هاد السيفغ مليح رقافة نيد حبة حلاوة ذي النفع ذي جنجلان وشرخذو خاصنا نيغ آرن وتقغبو مرة أتقغ شوات السيفغ مليح بمو غادي نتخاوض غيك جنجلان النافع باش عارني اذياف ذي جنجلان وشرخذو اخاساني الماء الزهر مزها اخاساني غرخوثي متجارين اوراق اخاساني غورد الخج اخاساني غذاور دزشت ذنيتا اذاني غورا ذاغي خاصناني حتى الدهن وشا ذنيتا تيسمون غمليح ذا مزوا وشا اتفتعني شوات موامان وتقغبو مرة يماني اتقغ شوات شتف اداوي غوينة زين تحرش زي سين متجارين زي الشاتي متجارين وشا زي سيغ زي ستوث غامو مليح باش ارني اذي يفسي قواماني غموثي غاسمونغ وشان الخليطة يخص غاري يري يوزر وتجيبو يقسح غمود غايز وشا ذنيتا ارنيتو غاري عاد اثيذاني غرختو عارن غاو مزوان انتك شوات غاد نسمونا منايا غايضرق وشا تفنعني خاص امان وشا يمان شذاني تايويا كيدي يطرو وامان كيديوي ذي كيلو نوان دارضن جنجلان وشا ذاني تاقا مجديوسا غامو رخو ان شاء الله انعذو يوي غدي جن المقرا وشا المقرا يخص يجن المقرا تاف وسر السيق أتف مشاور مقرا هني ديك خرينغوني وش هادي سدك السيغ ادك السيغ زي سواد دايز غادك السيغ لحقاش جنجلان كوا سواد داي وش خصد نطعما زي سواد داي باش نجمعو راس جنجلان لي دايز وش هذا نيتا اثقخ تمسي وشاو تقربو 5 جهاد غير شوات وتمساس نقصي مسي وش هذا نيتا اثنقامو شنو خرينغو ثغانيك
وش ذاني تيوغدي جنو غنجا وش افاختي الزايس اموس نغانتك مارس نتنقامو امشو خرينقو وش من احسن تفشن مقرا وسر السيقشا اتفضغيا تكسيثنتيد وش ذاني تيخسا نغزا قاموان شوات كسيت غير شوات نتهنيت وشا اتفنقد جبيثنت خذاني تاذاني خث النغني هذاك نشتغل مشتو ساعة قد جمع غدي سواد دي جنجلان وشا يامو وشا السكاري غدي المقرا امو كيس تغقي مغمارة اثن تغاكي مرغ وشا ذاني تاقا كمرخثن تاقا يسير غدي جنتكتانت نكوزينة وشا كيخثنت دايسنت باش قيمت امني عاد ضابنت باش امو يصميد وهاتي تيفشا باش واتي زغنت تخسخات نتاع يكتان باش وذا تيزغنت وشا ذاني تاي ويغديش نتفنجاشت وشا غدي شوات نوارن باش شوات وامان وشا عند حار شغامو وشا رخويارنا اتفخميني سرساق الزايز رخوي ويغدي يشتن وشا يغد تجارتني الشباكيه وشا رخو ذاني تا قسختت تتف يغزدي ساني ديني وهنطاشا خمينيه نسمون وشا ذاني تا اتفاقخا بعيد غفاقخ الشباكية يا صراحة تسهر وذي سويط تصنر خدمت أقاس غابو فقنتي تخابعة وش داوي شوات نوارن وش تفقدي تغمورة وش تفزيسي غسر الساقة باش خبيني تغقرا ذير ما قرات فوايا عزمنتشا باش اذبلعنت أقا مشتوسا مشناو البلغاي توسا قاد سهر وذي سويط تصنر خدمت وش ذاني تانش سوج غدي جنسينيت وش خميني نتغا نجمع عمو دي خندي السينيت اجيت نتا مني ودارشا باش خميني غنحا نقرا انت في امو جمعان يخفن سنت تفخمين تنقدجا اتف جمعان يخفن سنت غير تقدير ما قرا قد قرانت وش ذاني تا يزينات النيقه مشى سنقير يخنا مودي قرارين يهنقير يعني وان طاغشا قاش نغاك ديش تنغني مش داس غاكا عقاي زينة هنيك سختنت وش ذاني تا اتفاقخها بعيد غفاقخ شي مو كيس نغاقي مغمارة اهن كمرة شو ذاني تا تحاول غاس نتقغارني باش وياز من دير ما قرا خمين تغنقرا شي مو كيس تقيمة ارن تغاكمرة ذاني تاقا كمرة خثن تاقا ما باش سنتقيغ جمعتي دمارة رخو ارمي كمرة عاد رخو عذوغ نتقريغ ذاني تاقا سوجد ثمنت مامي تاضي سزجت ديجن الكسكاس ذاني تسوجد كلشي الزاثية باش وخافي يغجب شامنايا اتف دغيات كمرة وذي تيوي بويا تصن الوقت مريكا صاصد كلشي الزاثم
دغيا تكمرد وميتيوبو يطاسن الوقت والشباك يايا نبلغا الصراحة وذي سبو يطاس نرخدمت دغيا مركا بدل خاسنت زمالة دي تساقط دي ساعتين دي تغا تساقط وشا ثاني تاقا كيختن تغسيح ميغ الزجت وشا تيمسي غير بدا يخسى تنقص خمسي تنقص خمسي باش هو حارقنت وشا ثاني تا يخسان تسويا شوية صفورشيطة باش نتعاون هذا ذموانت ورخو ثاني تا قيسيختن تقاموانت أقاقي خندي ثمن تنتقيغ وشا يابو كيستغا قيمغ أنا تغكمرغ ثمنتني غاري وتسيح ميغشات تصمات خميني تتقذ خو خميني غنتقريد قتيري حمات خصها تقذ ثمنت تيري تصمات وتقبو ثمنت حما باش هاد سونت ثمنت هاد قيمة عاود كاكوشنت. ذاني تاقا كمرختن تاقا مجدوسين توسين تيد البلغاث يدوسين توشار خدمة نتنتقا توهان وتوين تبويا طاس نروقت تزنتي تعاضبون تكاكوشن تداخل يدوسين إوا تسني تعاود تفوح جنجلان اللي لازم تكيغ ذاني تاكي كنتي تفاق يشتن قا مشدوسات تزدا داخل خواتي وريقين سوا ثمنت تعضب إيوا تمني إن شاء الله راكني تجربون تقال الفكرة يا ثقات وهان الخدمة ثايدا سنت وشي غزدي سالني توغا غاري أقام مجدوسين ولادي هني تسن ضاضبون التسن تسن كاكوشن سوين تمنت وهذا سبويا الطاس نرخدمت إيوا تشكاكني توطاس وفارج قاغا كنت بارك الله فيك كنت إيوا الخوذي قيم غير كنتيني السلام عليكم مع السلامة.